أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات يوميات مطور مواقع. حلقة النهاردة هتكون عن الكلين كود أو كود نضيف بناء على طلب كريم رضا. إن شاء الله الحلقة تعجبكم ومستني منكم الأفكار الجديدة دايما في الكومنتات تحت والحاجات اللي تخص المجال اللي حابين تعرفوا عنها. وشكرا يا كريم على دعمك. الكلين كود في البداية هو أسلوب ديفلوبر أكتر مما هو أسلوب لغة معينة من لغات برمجة أو طريقة برمجة. ملهاش علاقة باللغة أكتر مما هو أسلوب برمجة بشكل عام. وخليك واثق دايما إن مفيش حاجة اسمها كود مثالي. ليه؟ لأن لازم يظهر نقد على الكود لسببين: إما الفانكشناليتي مش واضحة قوي للطرف التاني، أو الطرف التاني ضعيف في لغة معينة وكتابة الجوريزم فهيحس إن الكلام ده صعب عليه ومش كويس ومش مترتب، أو الطرف التاني متمكن لدرجة كافية إن هو يكون في جزء من الغرور وما يعجبوش أي كود. ومن هنا ظهرت فكرة ال MVC Pattern لمحاولة تحسين شكل الكود، وهنتكلم عنها في الحلقة اللي جاية. في شوية قواعد أساسية لكتابة كلين كود. أول حاجة، ما تكتبش حاجة أنت مش محتاج تعرفها كل مرة زي المثال الموضح. تاني حاجة، ما تكترش في البارامترز الخاصة بالفانكشن عشان ما تسببش ملل للي هيستعمل الفانكشن بعد كده، أو يتوه بين البارامترز وممكن يتحول الكود ده لنوت ريوزابل أو غير قابل للاستخدام للسبب ده. حاول تخصص على قد ما تقدر استخدام الفانكشن، يعني الفانكشن ليها وظيفة واحدة بس، مش هتعمل أكتر من حاجة مع بعض. زي مثلا فانكشن هتكونكت بالداتابيز، هي هتكونكت بالداتابيز بس مش هتعمل كويري معينة مثلا أو سلكتاية معاها، لأ خلاص هي بتاعة الكونكشن فقط لا غير، وهتاخد بارامترز الكونكشن. بعد كده حاول تخصص على قد ما تقدر استخدام الفانكشن دي، قلناها خلاص. استخدم الكومنتات دايما، لكن بحدود. يعني مثلا لما تحتاج تعريف انك هتعمل ايه الفانكشن دي، او محتاجة بارامترز بشكل معين او غيره. ولسه موضوع الكومنتات هيكون لينا تعليق تاني عليه. اكتب أسماء المتغيرات أو ال variables تكون ليها معنى يخص الجزء بتاعها، مش اسمك مثلا أو اسم الكراش، وبلاش x أو y، واللوب بلاش ليها i، و... ولا تعمل ll أو bbb أو mmm والحاجات دي. لازم يكون ال variable ليه اسم يخص الحاجة اللي هو هيقوم بيها. يعني حاجات عن عربيات يبقى cars، ونفس الكلام طبعا للأوبجكتس. لو كلاس اسمه كار المثال المعتاد يبقى أوبجكت كار منه. بعد كده استخدم كونست لما تحتاج رقم أو نص ثابت في أكتر من مكان، زي نص مثلا successfully updated أو successfully created. هتحتاج تكتبه في أماكن كتير، لكن في نفس الوقت الرسالة واحدة، وممكن تحتاج تغيرها هي قدام أو تترجمها أو تعمل عليها أي حاجة، فيبقى معاك الكونست مرة واحدة. آه، تاني حاجة، حاجات ثابتة جدا تكون زي مثلا باي 3 و14، بدل ما تيجي في الكود تكتبها مرة 3 و14 ومرة 3 و14 15، لا انت تكتبها مرة واحدة وتفضل تنادي عليها باي كونست باي. ومثلا حاجة زي عدد الدقايق في الأسبوع أو عدد الساعات في الشهر، دي هتبقى حاجة ثابتة طول ما هي معاك في الكود عشان ما تتلخبطش بعد كده أو اللي يجي غيرك يتلخبط. دايما استخدم الديفولت فاليو في الفانكشنز في البارامترز، يعني عشان تتجنب أخطاء غيرك. لو هو كتب أو عمل كل الفانكشن من غير بارامتر تمشي عادي وانت تكون مهندل الحتة دي. ولو حاجة ضرورية ممكن تعملها بتراي أو كاتش أو حتى if statement. ممنوع منعا باتا تكرار كود مرتين، ودي أهم حاجة تعتبر. ليه؟ هتيجي قدام تقول انا عدلتها خلاص في الفانكشن دي، وفجأة تلاقي ان هي شغالة بالطريقة القديمة، لان الفانكشن اللي انت بت... بترنها بتعمل كل فانكشن في حتة تانية. ففي الحالة دي انت كده
خليت الكود في مكانين تهت بينهم أو غيرك كمان يقدر يتوه بينهم. لو عايز تستعمل حاجة مرتين يبقى هي فانكشن هتعمل الحاجة دي وتعملها كل مرتين. مهما كانت الفانكشن واحدة صغيرة مش مشكلة، بس المهم إن هي تكون بتعمل حاجة واحدة والمرة واحدة في كل الكود. ما تستخدمش الفلاج كبارامتر، يعني الفلاج اللي هي لو حاجة كانت جاية لك ترو تعمل كذا، لو فولس تعمل كذا، لأ تخليها لو هي ترو كل الفانكشن دي، لو هي فولس كل فانكشن تانية، أو ما تعملش حاجة لو هي كلها جوه اف واحدة بس. تجنب حالات النفي زي الفانكشن هترجع true أو false بعدها الكود. لما تقول مثلا if not الفانكشن دي أو if not اللي راجع ده اعمل كذا، لأ خليها if اللي راجع كذا. حاول على قد ما تقدر يعني تمشي بالطريقة دي، أفضل في كتابة الكود. راعي إنك تمسح أي كود ميت، بمعنى لو كود هيريتيرن اي كود بعد الريتيرن، يعني خلاص هو حصل ريتيرن في الفانكشن وبعدها كتبت كود، الكود ده يعتبر كود ميت، كود عمرك ما هتوصل له اصلا، عمره ما هيرن. فلو وفي حاجة تانية، لو فانكشن واخدة نفس الاسم مرتين واحدة منهم عمرها ما هترن. وعلى حسب، لو كومبايلر ممكن يديك ايرور اصلا في حاجة زي دي، بس ممكن تعدي ويحصل مشكلة بعد كده انك مش عارف انهي واحدة اللي هترن، وواحد منهم هيبقى كود ميت دايما، فشيل اي كود ميت. آه في حالة كتابة كود تيست زي يونت تيست مثلا، لازم تراعي إنه ما يبوظش أي حاجة في الداتا، ويفضل إنه يكون متصل بداتابيز منفصلة عن الداتابيز الرئيسية للتطوير. استعمل تراي كاتش دايما في الكود بتاعك، وهندل الايرور اللي راجعة، ولكن يفضل إن هي ما توصلش للإند يوزر، ممكن تظهر في حدود التطوير بس. هراعي الفورمات في الكود، مثلا كلاس الفورمات ده اللي هو شكل الكتابة بتاع تعريفات الثوابت الكلاسات الحاجات دي. مثلا كلاس أول حرف بيكون كابيتال والباقي سمول، الكونست أو الثوابت بتكون كلها كابيتال، الفانكشنز بتكون أولها سمول ومع بداية كل كلمة جديدة كابيتال، وهكذا. ما تسيبش كود كامل معمول له كومنت، لو محتاجه قوي سيفه في نسخة عندك، أو استعمل جيت عشان تراجع الحاجات القديمة للكود ده، الإصدارات القديمة يعني. لكن بلاش موضوع إنك الكود تخليه كومنتد. وفي نفس الوقت ما تقعدش مثلا تكتب إن ده created by مين، ده بإيه، ده إيه، وهكذا. لا، هو كومنت له هدف واحد بس، إنك تكتب الفانكشن دي مثلا هتعمل ايه زي ما قلنا في الاول، او اللوجيك بتاع الفانكشن ده ايه وخلاص. بالنسبة للغات التصميم هتتبعها نفس الحاجات، بس مثلا في شوية زيادات زي ال HTML. المفروض تراعي إنك تقفل كل التاجز اللي هي بتكون بتتفتح وتتقفل، لأن البراوزر بيقفلها لوحده وممكن تسبب مشاكل خصوصا في الانكر. ممكن تلاقي مشاكل في الديزاين باظت بسبب حاجة زي دي، فأنت دايما وأنت بتكتب تراعي إنك تفتح وتقفل التاجز في أماكنهم الصح. ال CSS ما ينفعش اتنين كلاس ياخدوا نفس الاسم حتى لو في ملفين مختلفين، عشان ما يحصلش مشاكل، وعشان برضو ما تلخبطش الشخص، وخلي الكلاس له اسم محدد بيعمل حاجة معينة، زي مثلا الفورم يبقى هو اسمه حاجة فورم، مثلا ماي فورم، أو اسم يكون أكتر توضيح كمان من كده. ممكن تخلي الألوان والمقاسات الخاصة في كونست، في ثوابت لسهولة تغييرها بعد كده، وعشان غيرك ما يتلخبطش إن اللون ده كان إيه وده إيه وده فين وده في كلاس إيه وكده. بالنسبة لو أنت شغال لارافيل، يبقى يراعى إنك تعمل أغلب ملفات الجي اس والسي اس اس، وحتى الهيدر والفوتر جوه بليد فايل مخصوص باسم ماستر أو هيدر أو فوتر مثلا، ويتعمل له اكستند بعد كده في بقية الصفحات. في الحلقة الجاية إن شاء الله هنتكلم بتعمق أكتر عن لارافيل وال MVC بالطريقة الكاملة الصحيحة مع السيرفيس وفاليديشن رولز،
وازاي تعمل باترن كامل نضيف مع الريستفول اي بي اي. وبكده تكون خلصت حلقة النهاردة، وفي مصادر للحاجات اللي اتكلمنا عنها النهاردة في الديسكريبشن لو عايز تعرف أكتر من كده. ما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت وتستنى الجديد، واشترك في القناة عشان ما تبقاش من الهواة.